كم يوم ماما طلعتنا نسوي روستنا كومة، جابت لنا حلويات وهاي. وهسه bye، احبكم. رفيف. حبيبة قلبي، أحلى سفرة ويا جنان وأحلى دولمة من جوا إيدها. الف عافيه. يا عمري، عاشت إيدك. أحلى سفرة ويا جنان وعاشت إيدك على الدولمة. واحد عراق. خلينا نشوف لولو. لولو منطلقة بالألعاب، حتى أكل ما أكلت. ها لولو؟ ها حبيبي، يلا. wow، فدوى أروح للدبدوب. ماما، ماما. يلا، wow. تعال. يلا. أجواء الزوراء تجنن وتخبل، يعني لازم واحد كل فترة يجي هنا تتغير نفسيته ويشتم الهواء النقي بهذا الخضار اللي يخبل. شوفوا لي الأجواء، الله أكبر كبيرة. أذن المغرب. شوفوا آدم، والله من طبينا للزوراء لحد الآن هو لازم الطوبة ويركض، حتى أي لعبة ما صعد. شنو هو آدم؟ شنو هو ماما؟ شنو هو؟ شو تريد؟ طوبة؟ كرام، جيب له الطوبة. ها رهف، شلون يومك اليوم؟ أكيد هاي طلعة ما قبل الامتحانات، حتى بعد نقعد نقرأ وها هي. يلا كرم، اعطيه الطوبة. شوفوا هذا آدم ويا الطوبة عشق. أي أدومي. الله، هذا جو حلو. حلو؟ ايه. فدوة، أهم شي ونستكم عندي. شكرا ماما. ها رهف، شلون الأجواء حبيبي؟ الدومي. Hi. ها رهف، رفيف، طلع اليوم تخبل تخبل. صديقاتي ظلوا قاعدين وانا قلت لهم راح اروح افرر الجهال شويه، لان واحد لازم يتمشى بهيجي اماكن مسموحه للمشي، واكو اماكن للمشي واحد يرتاح بيها وياخذ راحته. ماما، ماما. شوفوا هنا العوائل ايش قد حلو. هنا اماكن مخصصه للشوي، واحد يجيب العده مالت الشوي ويجي. شوفوا لي هذا المكان كله خضار. واشجار يجنن. طبعا الاجواء كلش حلوه. صارت ظلمة واليوم ماكو عالم هواية لأن أيام دوامات. وهسه جينا البنات حبوا يشترون وجينا لهذا الأسواق اللي هنا. حتى طبعا الزوراء مو كوما اسواقات. شوفوا لي هذا الشارع كأنه ما غابة لو ما الأضوية. رفيف، خفتي من هذا الشارع؟ اي. ايش راح يطلع لك بيه؟ اسد. يمه، يلا يلا، اخذها الواهس. رفيف وقفت عبالها صورة. شطة ليمون. ايش بالدرة؟ طيب. ها؟ طيب. حار لو بارد؟ حار. ايش خلالك بيه؟ ليمون. ايه. وتبس رمان. وكوفي. يلا بناتي طلعوا. كلنا ماما هالوكل اخونا. شوف اصوات الحيوانات رهف. ماما نروح. وين هسه؟ نايمات، ما نلقى شي لين الدنيا الليل وظلمة. بنات نايمة. اي. لازم كل ساعة يوقفون يشترون كأنه ما أكلوا. ماما اشتري. وصلنا لهذا النصب، هذا قديم أتذكره، كنا قبل نطق صور يمه، بس هسه مطورينه مسوين بيه نافورة. ما كان هيجي، كان أعلى من هذا. بنات وقفوا هنا. ماما هذا أسد. ماما هذا أسد. ماما هذا أسد. هذا أسد. هذا أسد. خلصت سفرتنا، شو تقولون؟ تونستوا؟ اي او نوم سعيد. باي باي. يومكم بخير.